ثلاثة. الله اكبر. باش تعرفوا. من اليوم هاد الدار عندها قوانين وعندها اللي كيسيرها. ال couple اللي غادي يسير الدار هاد الاسبوع هو ال couple اللي جات فيه الحصانه، couple ديال طنجه. اقشع تارودانت. مرحبا. dressage وال service نزار الداخله، تصبين المانيا، تونت ménage. شو اجي نقول لك، حتى واحد ما كيتفرجش على التلفزيون. حنا كنتفرجوا. حتى شي واحد ما يتفرج. لا حنا هنا كنا بحال بحال. والله ما تفرج. والله غنتفرج. والله ما تفرج. يلا. وهو اللي كيتنقط ماشي حنا، هو اللي غيتنقط. ما بينش على سمك. ها؟ لا هذا ماشي السم. قلبك ماشي ابيض. هذا راه ولا marron. بزاف عليك. باين. ودابا ما كاينه لا كاميرا كتصور لا والو. انا قلت لك ما تقدرش تتفرج وما تهضرش معايا. حنا كنشوفوا كنيسروا شغل الناس في التلفاز. والله تعصبينا غنعمل شي دراما بعد مني. ماشي شغلك، انا بغيت نطيب والاخرين ما انا جاوش. ما بغيتش انا طيب. يلا. صبري تعذبي قدام الناس. ماشي الناس. واش حنا غير في مسابقة القلب ما بقاش صافي؟ مالكم اصاحبي؟ ولا هذا وهادشي هذا الناس. واش ممكن نهضر معاكم؟ اقسم بالله. اخذتوه تمشي جلس. جلس جلس خليها هي تعمل اللي بغات. شوف هي عارفه القانون ديالها. جلسي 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 الله يرضي عليك. بيني قباحه ديالك رنيتي. انا قبيحة، انا بينت قباحه ديالي. ابريسي شوفي كل واحد. انا ضربته بينت قباحه ديالي صافي مهنية. انا بعقلي، انا بعقلي. كتشطح ديالك بالمزعزع. غوت عليك وما غوت. اليوم ما حسبت راسي في حال. اجي واخا واخا اسمعني. انا كنسمعك. الله يرضي عليك عماد ولدي صافي ولدي. عندي لكم واحد الفيديو مهم بزاف خاصكم تفرجوا فيه. نهضر الله يسهل عليك. ضربته. انا ما تبقيش تهضري معايا point final صافي. لا انا بغيت نمشي وجدي بواليسنا نمشيو في حالاتنا عافاك، راه ما بقاتش عيش هادي. ماشي شغلك، انا ضربته قدامك. يلا. يا ربي تعطيني الصبر يا ربي. ما كدارش افهميني يا ايمان. وما كدارش حاجة ولكن اللي انا ما درتها. كدار، ولكن ملي كندير واحد الحاجة كيخصنا نكونوا ندمنا عليها واقيلا. لا لا ما كندمش حتى انا عارفه راسي شنو. انا واعرة انك كتبغي. انا كواعره وكنحمق على راسي. يلا اجي زعطة. كنحمق على راسي. يلا. psychopathe. كتهضري والله الا مع من كتهضري على راسك. خصها تطلب منه السماحة وقدامنا، لحقاش هانتو قدامنا. ما غنقولوش يسمح لي، خصني هو يقول يسمح لي. واخا هنا كتسالي الهضرة. خويا الصغير اللي ما عنديش انا كاع.